هما الخوت البيض ديال العنبر هما الله يبارك بيضوا لينا، الله يسخر فيهم. كاين عندنا ولد ديال السيفيانوس راه بدا يكبر الله يبارك. السلام عليكم الخوت، كيف دايرين؟ مزيان. اليوم ان شاء الله غادي نطلع الحميمات الماكلة في الصباح. درت لكم فيديو خفيف نولعكم في الحميمات نطيبوا الماكلة. هما الله يبارك هما كاملين. شحال هادي ما درت لكم فيديو في السجن لداخل. دابا غادي نحط لهم الماكلة ونرجع معكم. متنساوش الخوت معكم متابعه ولايك الفيديو، بقاو معايا كملوا معايا الفيديو تولوا معايا في الحميمات. ها هي الخوت الماكلة ديالهم، ها هي حطيتها لهم في هادي، دابا غادي نعطيها لهم. ها هما الذكر الله يبارك. هاي الماكلة بقات شوية، غادي نعطي الحمامات اللي برا تا هما شوية. هما الخوت الحميمات الله يبارك. كاين خوت كيما شفتوا الفيديو اللي فات ذكر ديال السيفيانوس عنده الولد، ها هو الله يبارك. كاين عندنا عاوتاني العنبر حتى هما راه بايضين، ها هما البيض ديالهم الله يسخر الخوت. اليوم انا الله يسخر لكم نتوما الحميمات ديالكم. هما الخوت الحميمات كياكلوا. متنساوش الخوت معكم متابعه، لايك الفيديو، تولعوا بالحميمات. هما كاملين خارجين الله يبارك. الذكر ديال الطوسي ما يخليهمش ياكلوا. خليو ليا الخوت في التعليق الا عندكم شي حل لهاد المشكل. الذكر ديال الطوسيان ديالنا ما تخليش كاع الحمام ياكل، اللي جات قدامو تيبقى ينقبها بحال هكا. اللي عنده الخوت شي حل يقول خليه ليا في التعليق. خرجت الخوت الذكر ديال الطوسي ما خلاهمش ياكلو، ها هو. تعال من بعد رجع ياكل، خلي هادو ياكلو. هذا عنده الولد خصو يوكلو. الذكر ديال داك الولد ديال العنبر مسكين راه مات، الولد ديال هذا الله يسخر. يلا الخوت ان شاء الله وفراسكم. اول فيديو ديالنا خفيف، متنساوش معكم متابعه، ان شاء الله وفراسكم.